السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عمرو عطلة، وفي الفيديو دوت هنتكلم عن الألاين تول، وهنكمل باقي رسم الأشكال بالريكتانجل تول. اهلا بيكم في الفيديو السابع من سلسله كورس الفوتوشوب. بوصولك للفيديو السابع احب اقول لك ان انت اجتزت شوط كبير جدا، وتقريبا بدانا نخش في الجد، وبقى البرنامج بالنسبه لنا سهل. الانترفيس بقينا نتحرك فيها براحتنا. هنكمل على اللي احنا بدانا فيه المره اللي فاتت، بس الاول هنشرح التاسك بتاعت المره اللي فاتت اللي هي كانت علم فلسطين. تعال نشوف علم فلسطين اتعمل ازاي، والمثلث اللي في الجنب اللي كان واقف مع الناس اتعمل ازاي. اول حاجه انا محتاج ارسم مستطيلين، واحد اخضر وواحد احمر. فانا هختار المستطيلين كده، هجيب واحد اخضر او واحد اخضر واحد اسود، الاخضر تحت كده. وحاجه مهمه جدا بقى، بدل ما اجي ارسم مستطيل تاني بالريكتانجل تول، انا ممكن اعمل نسخه تانية او كوبي من المستطيل اللي عندي اللي هو الاخضر ده. بعمل نسخه تانية ازاي؟ من اللاير بتاعي، بان انا بتك على كنترول جي، تمام، بلاقيه عمل لي نسخه تانية من اللاير فوقيها على طول، فوقيها على نفس المكان بتاعها. طبعا انا مش هقدر اشوفها غير لما احرك اللاير نفسها. فانا دلوقتي هقف على اللاير اللي فوق وهشدها احركها، هلاقي نفسي بقى عندي لايرين، ده هو ده، تمام. في اختصار تاني من ان انا بدل ما اعمل الشورت كات بتاعها كنترول جي، بتك كليك يمين عليها على اللاير نفسه اللي انا عايز اعمل منه نسخه تانية، واتك دوبليكيت لاير، تمام. بيقول لي عايز نفس البتاع، فانا هتك اوكي، ده الاسم بتاعها بس، وهحركه لفوق كده، وهغير لونه هخليه اسود. هجيب الريكتانجل تول تاني وهغير في الكلر هخليه اسود، تمام كده. محتاج اعمل بقى هنا المثلث الاحمر. فانا هعمل مثلث احمر ازاي؟ المثلث ده عباره عن نص مربع وملفوف 45 درجه. فهعمل الاول المربع بتاعي. فتعالى نعمل دلوقتي مربع. فانا عشان ارسم مربع محتاج ارسم حاجه بانتظام. فاحنا قلنا الشيفت بيحافظ على الانتظام. انا لو جيت ارسم مربع بعيني كده من غير ما ادوس شيفت، هلاقي انا ممكن يعني اكون شايفها ان هو مربع، بس هو مش مربع، او انا مش متاكد ان ده مربع. بتاكد ازاي؟ لما بدوس شيفت واشد بيطلع لي الشكل ده مربع فعلا. بعد كده هغير الفيل كلر بتاعه، هخليه احمر، وهلفه زاويه 45 درجه. هدوس شيفت واجي على الكورنر والف، الاقي الزاويه كده 45 درجه. كده انا لفيت المثلث بتاعي. محتاج بقى اكبره دلوقتي، هحطه في مكانه، هكبره شويه. اللي انا عملته دوت ان انا ربطت الهايت بالويت، يعني ربطت الطول بالعرض، يعني كده هيتغير بنفس النسبه. بدل ما ادوس شيفت دي برده حاجه زي ان انا ادوس شيفت كده، وبعد كده اتك علامه الصح. وكده بقى عندي علم فلسطين بسهوله جدا وبساطه جدا. لو في حاجات ناقصه ممكن ارفع دي شويه كده عشان يبقى منتظم عندي، واحفظه واسيفه. تعال نخش بقى على الالاين تول اللي احنا كنا عايزين نتكلم عليها النهارده. الالاين تول حاجه بتساعدني على ان انا انظم الفايلات او اللايرز بتاعتي في الفايل في البروجكت بتاعي. فمثلا لو انا عندي مربع كده، وكمان مستطيل كده، وكمان حاجه كده، وتعالى نرسم برضو حاجه كده، تمام. انا عايز الاربع لايرات دولت، الاربع اشكال دولت، اخليهم على نفس الخط الافقي. يعني السنتر بتاع كل لاير من دولت، كل شكل من دولت يبقى على نفس الخط الافقي. ازاي بخلي الحاجات تنتظم على نفس الخط الافقي؟ انا ممكن اعملها بعيني كده، اقعد احطهم ارسمهم جنب بعض، بس طبعا مضيعه للوقت ومجهود. في حاجه اسهل من كده بكتير. انا دلوقتي عايز افعل الالاين تول اللي هو الشريط اللي فوق ده خالص، اللي هو انا واقف على الموف تول او الاداه. الشريط ده مش هيتفعل غير لما ابدا اختار اللايرات اللي انا محتاج اخليهم ينتظموا مع بعض. فتعالى دلوقتي نختار كذا اللايرات الاربعه مع بعض. بدوس كنترول واقعد اختار واحد واحد، او ان انا ادوس على اول واحد وادوس شيفت، وانزل على اخر واحد وادوس عليه. وانا دايس شيفت بلاقي حط لي علمني على الاربع لايرات مع بعض. تعالى ناخدهم واحده واحده. اول واحده ديت من شكلها كده باين ان هو بيرص لي اللايرات او الاشكال بتاعتي على اخر حاجه فوق. فهو اسمها الاين توب ايدجز، يعني بيحطهم على اخر ايدج فوق خالص. فلما بتك عليها بلاقيه رص لي كل الحاجات على اخر ايدج فوق، اللي هو كان بتاع المربع ده. هدوس كنترول زد ارجع للخطوه ديت. تعال نشوف اللي في النص ديت، من شكلها باين مكتوب عليها الاين فيرتيكال سنترز، يعني بيحطهم لي على نفس الخط الافقي. فانا لما بتك عليه بلاقي كل اللايرز بتاعتي اتحطت في نفس السنتر في النص، يعني كده كلهم على نفس السنتر. طيب نرجع واحده كمان.
طبعا باين من الشكل وطبيعي يعني اللي هنستنتجه ان ديت لما بتك على لاين بوتوم ايدجز بيحطهم لي على اخر ايدج اللي هو كان بتاع اللاير ده. تمام. نفس الكلام في نفس الاشكال ديت. لو انا عايز ارصهم بقى كده كنت برصهم افقيا، لو انا عايز ارصهم راسيا بقى بعمل ايه؟ الثلاثه الاولانيين دولت كانوا بتوع الرص الافقي، كذلك الثلاثه اللي بعديهم هم نفس الفكره، نفس المنطق بتوع الثلاثه دولت، بس المره دي على الخط الراسي. فانا هنا مكتوب الاين ليفت ايدجز، بيحطهم على اخر ايدج في الشمال خالص، بيرصهم مع بعض يعني كده كلهم على نفس الخط ده. كذلك برضو ديت الاين فيرتيكال سنترز كده كلهم على نفس الخط الراسي، دي الاين هوريزونتال سنترز، دي اللي هم بيرصهم لي الاين رايت ايدجز. تمام كده انا عرفت لو عايز ارص اي حاجه افقيا او راسيا معايا الثلاثه دولت افقيا والثلاثه دولت راسيا. الست ايقونات الاولانيين دولت هم حاجات بتوع الرص او اللي هم بالترتيب بيرصوا الحاجات مع بعض. السته اللي بعديهم دولت بتوع التوزيع، يعني انا عايز اوزع الحاجات ازاي مع بعض. فتعالى دلوقتي مثلا هرسم مربع اخضر كده وعايز اعمل منه 6 نسخ، فانا بدل ما اتك كليك يمين على الحاجه واتك دوبليكيت لاير تمام واشدها كده، لا احنا عايزين نعمل حاجه اسرع من كده. فانا هقف على اللاير نفسه كنترول جي واحرك اللاير كده، كمان كنترول جي واحرك اللاير كده. تمام. الاسهل بقى كده من ده كمان، احنا عايزين نبقى مش بس عارفين الاداء، احنا عايزين نبقى صراع في البرنامج. بتك على الت وانا واقف على اللاير دوت واتك واشد، هلاقيه عمل لي نسخه وحركها في نفس الوقت. فانا لما بتك الت بيعمل دوبليكيت واشد فبيحرك لي النسخه مع في نفس الوقت. فانا كده عملت دوبليكيت وحركت بخطوه واحده سريعه. فلنفترض الليرات معايا كانوا متوزعين بالمنظر ده كده، وانا محتاج احطهم على نفس الخط الرأسي والمسافات ما بينهم تبقى متساويه. فاحطهم على نفس الخط الرأسي دي احنا لسه قايلينها بتعمل ازاي. اول حاجه احدد ال6 ليرات بتاعتي او الحاجات اللي انا محتاج ارصها واحطهم على نفس الخط الرأسي بالعلامه دي اللي هو الالاين هوريزونتال سنترز كده على نفس الخط الرأسي، بس المسافات ما بينهم مش متساويه. انا محتاج اعمل ديستريبيوت بقى اللي هو السته التانيين اللي بعديها. ديستريبيوت بقى نفس المنطق، انت بتجرب كل الحاجات دي، بس انا من الشكل كده اللي هو ديستريبيوت فيرتيكال سنترز دي هو بيرصهم لي، بيحط لي المسافات ما بينهم افقيا متساويه. فانا بتك عليه بلاقيه رصهم لي والمسافات بينهم متساويه. آلية عمل الاداه دي ازاي؟ هو بيشوف المسافه في اول واحده والمسافه في اخر واحده، وبيشوف في كام لاير تانيين في النص، وبالتالي بيبدا يوزع السنترز بتاعتهم على المسافه ما بين اول لاير واخر لاير. فانا الفكره بتاعتي ان انا بعمل ايه؟ تعال نعمل الحكايه دي بسرعه جدا. دلوقتي انا هعمل المربع بتاعي ده، محتاج اعمل منه 5 نسخ كمان، فهتك كنترول جي 5 مرات، 1 2 3 4 5. جميل. انا كده محتاج ارسمهم على نفس الخط الرأسي، فانا عايز احرك اللاير الاخير اللي هو الخامس هنا على نفس الخط الرأسي. خد بالك هنا انت عندك 6 نسخ فوق بعض فانت مش شايفهم، بس هم عندك 6 نسخ من نفس اللاير ده فوق بعض. هحرك اللاير الاخير ده، هقف عليه وهدوس شيفت عشان عايز اتحرك بانتظام على نفس الخط الرأسي، وهنزل بالماوس. خد بالك طول ما انا بحرك الماوس مش بيتحرك معايا في اي اتجاه غير الاتجاه الاولاني اللي انا بدأت منه اللي هو رأسيا، عشان الشيفت بيحافظ على الانتظام. لو انا عايز مثلا احركه افقيا فهدوس شيفت وابدا اتحرك افقيا، فبالتالي هو بيحفظ ان دي الحركه اللي انا هكمل عليها بعد كده، مش هيمشي لي في اي اتجاه تاني. وهنزل باللاير تحت خالص كده. محتاج بقى اوزع اللايرات ديت مع بعض. اختار اول لاير واخر لاير كده، انا مختار يعني انا محدد له البدايه والنهايه. عايزه بقى يوزع اللي في النص اللي هم الباقيين هنا ما بين الاثنين دولت. فانا هتك ديستريبيوت فيرتيكال سنترز، هلاقيه وزع لي قاس المسافه ما بين اول واحده واخر واحده ووزع الباقي. بنفس المنطق بقى لو هي افقيا، لو انا عايز اوزع الحاجات دي افقيا فانا هعمل نسخه واعمل منها كمان نسخ، مثلا 5 نسخ كمان، وحرك النسخه دي كده اللي هي اخر واحده كده، محدد له البدايه والنهايه. الباقي اللي هنا بقى اللي هم الاربعه التانيين اللي هنا، الاربع ليرات اللي هنا اللي في النص، محتاج ان هم يتوزعوا رأسيا. فانا هختار اول واحده واخر واحده واللي ما بينهم، وهقول له المره دي ديستريبيوت هوريزونتال سنترز، فهلاقيه يوزع لي الحاجات هوريزونتال سنترز بالتساوي، يعني مسافات ما بينهم كده متساويه. فدي الالاين تول بتاعتي بتساعدني في تنظيم الفايل بتاعي
وتوفير عليا وقت ومجهود كبير جدا. احنا لو كنا عملنا ديت يدويا واحده واحده كانت هتاخد مننا مجهود وممكن ما تبقاش بنفس الدقه، او انا مش متاكد ان المسافات دي متساويه او على نفس الخط الافقي. تعال نشوف بقى تطبيق عن الالاين تول، حاجه سريعه كده. لو انا عايز اعمل علم قطر، علم قطر بنفس المنطق او المنظر ده كده، نفس المنطق بتاع علم فلسطين، المربع دوت المثلث دوت هعمله بنفس المنطق. فانا هجيب اللاير بتاعي، هبدا العلم بتاعي واحده واحده. انا اوريدي عندي اللون الابيض فانا هستغل ده، هقوم جايب الريكتانجل تول بتاعي واختار لون قرمزي، حاجه مثلا باللون ده كده، وهرسم مستطيل بتاعي كده. جميل. محتاج بقى اعمل مثلث، وبالتالي هكرره وهخليه على نفس السنتر. فانا هاجي الاول هقوم راسم مثلث او مربع، وانا هلفه 45 درجه عشان اخد الزجزاجه منه بس بالمنظر ده كده. تمام. انا حطيته هنا، محتاج بقى اكرره كذا مره واخليه على نفس السنتر. فانا هتك كنترول جي كذا مره، حبه حلوين كده، وهجيب اخر واحده وانزلها كده، واختار كل المربعات بتاعتي واعمل لهم ديستريبيوت فيرتيكال سنترز. هلاقيه وزع لي المربعات بالشكل ده كده، وبقى عندي شكل الزجزاجه دوت بالظبط شبه علم قطر، وعملته في اقل من 20 ثانيه، يعني ممكن اقل كمان. طيب تعالى نكمل باقي الريكتانجل تول. الادوات بتاعتي في الريكتانجل تول اللي تحت الريكتانجل تول اسمها راوند ريكتانجل تول. بتعمل ايه؟ هي فكره ان انا برسم مستطيل، بس المره دي الكورنرز بتاعتي مش شارب، لا الكورنرز راوندد، فهي على شكل ربع دايره كده. تمام. الربع دايره ده نصف القطر بتاعها بيتحدد من فوق، هتلاقي في حاجه اسمها راديوس. راديوس دوت اللي هو الربع دايره، نص قطر الربع دايره. فانا لو زودت الراديوس ده شويه هلاقي ان الربع دايره بتاعتي هنا القطر بتاعها بقى يعني كبير، فبتبقى راوندد اكتر. تمام. هي نفس فكره الريكتانجل تول، بس الفكره ان هنا راوندد بس الكورنرز بتاعتها راوندد. تمام. اللي بعديها حاجه اسمها إليبس تول. لو انا عايز ارسم حاجه إليبس، احنا عارفين ان الإليبس هو عباره عن دايره واتمطت شويه، اتمطت يا اما افقيا يا اما راسيا. فبالمنطق لو انا محتاج ارسم دايره ومحتاج الابعاد بتاعتها متساويه، فانا لو جيت عملتها بعيني كده ممكن ما اكونش متاكد، لا انا محتاج دايره مظبوطه. فانا هعمل ايه؟ هدوس شيفت وهاجي هرسم، هلاقي تطلع معايا دايره الابعاد بتاعتها متساويه، يعني الطول هو العرض، القطر من هنا هو القطر من هنا. اللي بعديها حاجه اسمها بوليجون تول او الشكل المضلع. لو انا محتاج ارسم شكل مضلع مثلا كده 3 اضلاع، طب بتحدد عدد الاضلاع منين؟ هتلاقي عندك برضو من الشريط اللي احنا قلنا عليه شريط الخصائص لاي اداه حاجه اسمها سايدز. لما انا بختار البوليجون تول بلاقي عندي في حاجه زياده اسمها سايدز. السايدز ديت هي عدد الاضلاع الشكل بتاعي. فانا مثلا عايز ارسم شكل سداسي، هخلي السايدز دي 6 وهاجي هرسم، هيطلع لي شكل سداسي. لو تاخدوا بالكم هنا انا عملت مثلث من البوليجون تول، يعني كان ممكن ان انا اعمل الحته بتاع المثلث ديت في علم قطر وعلم فلسطين بان انا اعملها بالبوليجون تول برضو. فانا عندي كذا طريقه ان انا ممكن اختار اللي انا حاجه اللي تريحني او الحاجه اللي انا متعود عليها. فدي حاجه مهمه جدا في الفوتوشوب، ان هو ليه طرق كتيره ان انت ممكن توصل للتصميم بتاعك منها. تحتيهم في حاجه اسمها اللاين تول. اللاين تول باينه من اسمها ان انا برسم خط، بس الزياده هنا الويت بتاع الخط دوت اللي هو السمك بتاعه. لو زودته هلاقي الخط بتاعي سمكه بيزيد، لو زودته اكتر السمك هيزيد اكتر. فانا كل ما بزود الويت بتاع الخط دوت بلاقي السمك بتاعه بيزيد. تحتيهم بقى الحاجه الاخيره خالص اسمها كاستوم شيب تول. كاستوم شيب تول دي عباره عن ايه؟ عباره عن اشكال المصممين بتوع الفوتوشوب قعدوا كده جهزوها رسموها مع بعض وحطوها لك بحيث ان انت تستخدمها على طول. ازاي بقى بختار الشيبز اللي انا محتاجها؟ باجي عندي حاجه الزياده عندي المره دي حاجه اسمها الشيب كده، وفي هنا سهم، بتك على السهم دوت بيطلع لي كل الاشكال اللي موجوده عندي في البرنامج. لو الاشكال دي كلها مش ظاهره عندك، واكيد مش تبقى ظاهره عندك عشان انت لسه حاطط البرنامج، هتتك على علامه الترس ديت وهتتك على كلمه اول وهتتك على اوكي، فهتلاقي الاشكال كلها ظهرت عندك شبه ما هي ظاهره عندي كده. مثلا انا محتاج ارسم الكاس ده كده، فبختار الكاس وباجي ارسم. خلي بالي وانا برسم بدوس شيفت عشان ما يبقاش الحاجه بتاعتي ممطوطه، زي ما قلنا ده عيب كبير ما تقعش فيه في الاول خالص، ان حاجه تبقى عندك ممطوطه، سواء ممكن تكون ممطوطه كده او ممطوطه كده، ده عيب ما تقعش فيه. لازم تتاكد ان الحاجه بتاعتك ابعادها متناسقه ومريحه للعين زي ما هي كده. عايزين بقى نقول حاجه
بما اننا خلصنا الاشكال بتاعتنا اللي هو الريكتانجل تول بتاعتنا كلها الاشكال ديت، عايزين نتكلم عن حاجه اسمها ستروك. الستروك ديت اللي هي حدود الشكل بتاعي او ابعاد الخارجيه للشكل بتاعي. فتعالى نرسم دلوقتي المره دي هنجيب ستروك وهنخلي لونه مثلا اصفر، وتعالى نرسم كده مربع بالشكل ده كده. انا مش شايف الستروك بتاعي هنا لان الستروك انا كده حددت اللون بتاعه، انا محتاج احدد بقى السيكنس بتاعه او السمك بتاعه. فهاجي على الرقم او السلايدر اللي بعديه دوت، ده بيحدد سمك الستروك. فانا لو زودته شويه خلي بالك كده ظهر معايا الستروك اللي هو الحدود بتاعت الشكل بتاعي. تمام، ممكن ازوده شويه كمان كده، بس خد بالك هنا الستروك داخل على الشكل من جوه. انا محتاج الستروك بتاعي يبقى طالع بره الشكل، يعني ما ياخدش من الشكل نفسه. ده اللي بيحدده لي الاوبشن اللي بعديه في البروبرتيز بار فوق. تمام، ده الستايل بتاع الستروك اللي هو ستروك هنا سوليد، لو اخترت لتحتيه هيبقى داش، لو اخترت لتحتيه هيبقى دوتد. انا محتاج الستروك بتاعي مثلا سوليد دلوقتي، محتاج بقى اخلي الستروك يبقى بره الشكل بتاعي. فانا هتك على الاين هنا كده سنتر، يعني من النص، يعني واخد من جوه ومن بره. لا انا محتاج ان هو يبقى بره بس، فكده اوتسايد ذا شيب بتاعي، يعني بره الشكل بتاعي. كده انا عرفت الستروك. طب لو مثلا انا محتاج الغي الستروك تاني، فانا هاجي على الستروك وهتك على الاختيار ده اللي هو العلامه الحمراء ديت، معناها كده امنع، يعني انا مش محتاج نو كلر، يعني مش محتاج اي حاجه في الستروك. فلما بتك عليه بيروح الستروك بتاعي. كذلك الفيل، انا ممكن ارسم حاجه بستروك بس من غير فيل كلر، ممكن الغي الفيل كلر من هنا، فبقى معايا كده ستروك بس، حاجه شكل ستروك بس. يعني كده ممكن اعمل لوجو ناشونال جيوغرافيك بالمنظر ده كده. انا عملت لوجو ناشونال جيوغرافيك، يعني شفت السهوله اسهل من كده. بعد ما اتكلمنا عن الريكتانجل تول وباقي الادوات والستروك والالاين تول، دلوقتي تعال ننظم الشكل بتاعي. تعالى دلوقتي نرسم حاجه كده ونلغي الستروك. تعالى نعمل دلوقتي حاجه بالمنظر ده كده. تمام، وتعالى نعمل لهم ديستريبيوت. محتاج بقى اعمل من الاشكال ديت نسخه تانية تحتيهم. ممكن اعمل دوبليكيت للليرز كلها مع بعض بان انا اقف عليها كلها. تمام كده، واتك كنترول جي، هلاقيه عمل لي نسخه تانية من كل الست مع بعض، من كل الست المربعات دي مع بعض. هنزل بيهم تحت شويه كده هلاقيهم ظهروا معايا. بس خد بص كده، بقى معاك 12، يعني 12 لاير والباك جراوند. فانت كده هتوه من شكل اللايرز دي كلها. في حاجه مهمه جدا بتساعدني ان انا انظم الشغل بتاعي، اللي هي الجروب، حاجه شبه الفولدر كده. بحط الحاجات في فولدر بحيث ان انا ما توهش في الشكل اللايرز بتاعتي، ما يبقاش عندي 100 لاير كده فوق بعض انا تايه ما بينهم، مش عارف ده بتاع ايه ولا ده بتاع ايه. بحط اللايرز في جروب ازاي؟ ان انا بختار كل اللايرز اللي انا محتاجها كده، وبتك على كرييت نيو جروب اللي هي تحت دي جنب كرييت نيو لاير. لما بتك عليها بلاقيه عمل لي جروب جديد وحط لي اللايرات كلها جواه. فين اللايرات ديت؟ بتك على السهم كده، بفتح الجروب بلاقي اللايرات كلها جواه. طيب ممكن الاسهل من كده ان انا بختار اللايرات كلها وبتك على كنترول جي اللي هو جي فور اختصار جروب، يعني بتك كنترول جي نفس اللي حصل برده، بيحط لي اللايرات كلها جوه جروب. بفتح الجروب كده، او ان انا ممكن الاول ان انا اعمل جروب كده واقوم مختار اللايرات كلها واقوم شاددهم واجي اقف على الجروب لغايه لما الاقي المستطيل الابيض اللي ظهر حواليه ده، كده معناه ان هم هيخشوا جوه جروب واسيب. لما بقفل الجروب والاقي ان مفيش حاجه تانية بره، يعني كده كل الحاجات جوه جروب. ممكن اطلع حاجه بره الجروب ان انا اجي اقف عليها كده هشدها واطلع بره الجروب لغايه لما الاقي الخط الابيض اللي فوق ده الصغير اللي فوق ده واسيب. هقفل الجروب كده، اللاير دوت بره الجروب. طيب ايه ميزه ان انا عملت جروب كده؟ انا عملت جروب لما بختار الجروب بس لوحده واجي اشد هلاقي الحاجات كلها بتتحرك مع بعض لانها كلها جوه الجروب او كلها جوه الفايل ده. دلوقتي ممكن اعمل دوبليكيت للجروب كله مع بعض في ان انا احتك كنترول جي للجروب، فهو كرر لي كل الحاجه اللي جوه الجروب مع بعضها. لو جيت حركتهم كده تمام، ممكن اعمل كنترول جي ده تاني كده بالمنظر ده كده، كنترول جي كده. خد بالك انت لو كنت رسمت كل دولت لوحدهم من غير جروبز كان هيبقى المنظر عندك هنا في 4 في 6 24 لاير كده فوق بعض، انت هتتوه ما بينهم. دلوقتي انت عندك بس 4 لايرز او 4 حاجات فوق بعض كده والباك جراوند كده، انت منظم شغلك وعارف انت ماشي ازاي. وبكده يبقى جينا للحاجه الاخيره اللي فضلنا في الفيديو دوت، وهي التاسك بتاعت الفيديو دوت او السيشن ديت، هي انك هترسم علم قطر زي ما انا رسمته وعلمتك في الفيديو. حاجه كمان انت هترسم علم امريكا بالمنظر ده كده. طبعا علم امريكا الفكره بتاعت النجوم دي احنا قلنا عليها، والخطوط الحمراء دي قلنا عليها، كلها موجوده يعني او سهله، احنا شرحناها في الفيديو.
التاسك المهمه جدا بقى الصعبه اللي هتلاقي فيها مشكله هي الرسمه دي. الرسمه ديت هتلاقي كل الحاجات دي احنا قلناها، وفي حاجات انت يعني لازم تفكر فيها مع نفسك الاول، وبعد كده احنا هنشرحها في الفيديو الجاي ان شاء الله. حاجه مثلا زي الزخرفه ديت، الزخرفه ديت موجوده في كاستوم شيب، ممكن تجيبها من كاستوم شيب اللي هي من هنا كده، هتختار كاستوم شيب وهتدور عليها. الكيس اهو موجود، احنا استخدمناه بالفعل. الزخرفه اهي اللي احنا موجوده في الشكل بتاعنا، فانت هتجيبها من كاستوم شيب وتستخدمها هنا. الباقي بقى انت المفروض ان انت تفكر فيه وتحاول تبتكره مع نفسك. مثلا الشكل دوت ده شكل بوليجون تول، يعني هترسمه وشوف كام ضلع، وتحدد عدد السايدز بتاعك وترسمه. ودي مثلثات عادي، ودي دوائر ومربعين فوق بعض، وانت هتفتكر يعني في حاجه هنا هتقف معاك هنحلها في الفيديو الجاي، وانا يهمني جدا انك تقف معاك ونيجي نفكر فيها مع بعض الفيديو الجاي. انا عمرو عطله واشوفكم في الفيديو الجاي.